هل سمعتم الحكايات عن امرأة اسمها مريم؟ يقال عنها مريم السوداء. البعض يقول إنها كانت معالجة، كانت تعرف كيف تعالج الأمراض التي يعجز عنها الجميع، والبعض الآخر يقول إنها كانت نقمة، لكن الجميع متفق على أنها كانت تمتلك قوة لم يشهدوها في أحد من قبل. كانت قادرة على التحكم في الرياح والأمطار، ظلمة ملتصقة بها، سر يهمس به الهواء. كان الهواء يردد حكايات عن قوتها وغموضها. يقال إنها كانت تعيش في قرية قديمة وسط الأشجار، كان كوخها يقف وحيدا. كان الكوخ دائما محاطا بضباب غامض. كان الناس يسافرون لليالي للوصول إليها وطلب مساعدتها، لكنهم كانوا يذهبون إليها بحذر. من يعرف ثمن السحر الحقيقي؟ كانوا يخشون قوتها، لكنهم كانوا بحاجة إليها. كان الأطفال يسمعون الحكاياتها من الكبار، كانوا يحدثونهم عن مغامرات الناس الذين ذهبوا إليها وكيف عادوا مختلفين. كانت مريم السوداء لغزاً، سراً لم يستطع أحد فك رموزه. كانت تظهر في الليالي المقمرة، وكان الناس يشاهدونها من بعيد. كانت الغابة تمتلئ بالأصوات الغريبة عندما تكون موجودة. كانت تجعل الجميع يشعر بالخوف والرهبة. وفي يوم من الأيام اختفت مريم السوداء، وظل الناس يتحدثون عنها وعن قوتها، لكن أحدا لم يرها مجددا. أصبحت أسطورة، حكاية تروى في الليالي المظلمة. رجل منهم كما يقال كان في حالة يأس. ابنته أصيبت بمرض مفاجئ. حكيم القرية عاجز، كان قد سمع حكايات عن مريم السوداء وكان يدرك المخاطر، لكن هل كان لديه حل آخر؟ سافر لأيام، كأن الغابة تحذره بهمسات غريبة، ظلال ترقص حوله، خوفه يزيدها. وأخيرا رأى الكوخ، كوخ صغير، دخان يتصاعد من مدخنته. ظهر أمل في قلبه، لكن الخوف لا يزول بسهولة. استقبلته مريم السوداء على الباب. كانت تقف هناك كشبح من الماضي، عيناها مليئتان بحكمة السنين. عيناها كما يقال كانتا كبحر من الظلام. نظرتها كانت تخترق الروح، تكشف جميع الأسرار المدفونة. رأت الخوف في قلب الرجل، أدركت يأسه. كان واضحا أنه جاء يبحث عن أمل في وسط الظلام. من غير أن تنطق بكلمة أدخلته الكوخ. كان الكوخ كملاذ من العالم الخارجي، مليء بالأسرار القديمة. كان الكوخ صغيرة، إضاءته خافتة. كان الجو مليئا برائحة الأعشاب والشموع المحترقة. أعشاب غريبة معلقة في السقف، رائحتها تملأ المكان. كل شيء في الكوخ كان يحدث قصة. كشفت مريم السوداء على الفتاة. لمستها كانت رقيقة بشكل غريب، كأنها تحاول نقل طاقة شافية. وتكلمت، صوتها خافت كهمس. كلماتها كانت مليئة بمعان عميقة. أخبرته أنها تستطيع إنقاذ ابنته، لكن الثمن سيكون باهظا. كان واضحا أن الحل لن يكون سهلا. الرجل أعمى من شدة حبه لابنته وافق دون تردد. كان مستعدا لفعل أي شيء لإنقاذها، مستعد لتحمل أي شيء في سبيل ابنته. كان يدرك أن الثمن سيكون باهظا، لكن لم يكن لديه خيار آخر. كانت الطقوس طويلة وغريبة. تردد مريم السوداء كلمات بلغة لا يفهمها. أصبح الجو ثقيلا، طاقة غريبة تملأ المكان. يشاهدها الرجل، يتحول خوفه إلى رهبة. كان قد سمع عن قوتها، لكن أن يراها بأم عينه. نار المدفأة تشتعل وتلقي بظلال غريبة على الجدران. شعر الرجل بقشعريرة في جسده. في ماذا ورط نفسه؟ هل هذه قوة شفاء أم شيء شرير؟ استيقظت الفتاة. عيناها التي كانت معتمة من الألم أصبحت صافية. بكى الرجل من الفرحة، قلبه يطير من السعادة، لكن فرحته لم تكتمل. نظرت إليه مريم السوداء، وجهها جاد. ذكرته بالثمن. طلبت منه تضحية، ليست تضحية دم، بل تضحية روح. سيصبح مرتبطا بها للأبد، حياته مربوطة بحياتها. تردد الرجل، كلماتها قتلته من داخله. لقد عقد اتفاقا مع قوة لا يعرفها. أهل القرية كما يقال شكوا في الأمر.
رأوا التغيير في الرجل، نظرة الخوف في عينيه. تهامسوا عن قوة مريم السوداء، عن الظلام الذي تحكم سيطرتها عليه. تحول الخوف إلى غضب، والغضب إلى أفعال. هاجموا كوخها حاملين مشاعل نار. لم تدافع مريم السوداء عن نفسها، نظرت إليهم بحزن غريب في عينيها. كانت تدرك ثمن قوتها، تدرك الخوف الذي تزرعه في القلوب. اتهمت النيران الكوخ ومعه مريم السوداء، لكن القصة لم تنتهي هنا. ظل أهل القرية يتحدثون عما حدث لسنوات طويلة. كبر الأطفال على حكايات مريم السوداء والكوخ الذي احترق. في كل ليلة عندما يكتمل القمر كانوا يشعرون بوجودها. كانوا يقولون إن روحها ما زالت موجودة، تراقبهم من بعيد. الخوف الذي زرعته في قلوبهم لم يختف. ظلوا يتذكرون تلك الليلة التي تغيرت فيها حياتهم للأبد. مريم السوداء على الرغم من نهايتها ظلت جزءاً من حكاياتهم، من خوفهم ومن تاريخهم. يقال إن الرجل ظل يتنقل في القرية لسنوات نادماً على اختياره، حاملاً ذنب تضحية مريم السوداء، عبء حياة ابنته. أصبح هو نفسه تذكاراً حياً للظلام الموجود في عالمهم، ولهذا السبب ظلت أسطورة مريم السوداء حية، حكاية تحذيرية يتناقلها الناس، تذكير بأن حتى أنقى النوايا قد تكون لها عواقب وخيمة، وأن الخط الفاصل بين الخير والشر ليس واضحاً دائماً. هل هي مجرد قصة؟ أسطورة تحكى على مر السنين؟ أم أن هناك حقيقة في هذا الكلام؟ تذكير مخيف بالقوة الكامنة في الظلام؟ ربما يكون من الأفضل ألا نعرف. من يعرف التكلفة الحقيقية للبحث عن المجهول؟